السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. مفتي الشيخ جبل ويا البافتل السادس. جبل بعد الإساءة طلعت من القصر، رجعت المركز كانوا جايبين متهمين بجريمة اغتصاب ولازم أحقق وياهم. بداخلي فرحت قلت الله دزهم، لزمتهم بالتحقيق ما رضوا يعترفون. تالي طحت لهم دق كتل فرغت طاقتي بيهم، بحيث صديقي الضابط جبار هو حمزة قوة فكوني منهم. لحد هذه اللحظة أحس النار تسري بشراييني كل ما أذكر شهقتها من تركتها شلون متكورة وما بيها نفس خامدة مثل الجثة. أكره نفسي أكثر. ليش؟ مثل أنا قاسي فقدت عقلي. شنو الذنب اللي سويته حتى هيك أعاقبها؟ أوف. شمس بقيت بالغرفة ما طلعت إلا أن سمعت الباب تندق. بخوف صحت منه. غصون أنا شموسة حبي افتحي لي الباب. شمس بصعوبة قمت من الفراش وأنا أحس بجسمي متكسر من الألم. فتحت لها الباب، كانت جابت لي صينية أكل. غصون اليوم كان عندي دوام ورجعت متأخرة حيل. سألت على شمس، قالت أمي ما نزلت من الصبح هسه. قلت خطية، خاف تستحي. سويت لي صينية وقعدت صعدت. قلت أسوي لها واهس وناكل سوا وأجيب لها أحكي لها عن تفاصيل يومي. فتحت لي الباب، كنت كلش تفاجأت من شكلها. وجهها متوارم وشفايفها كل وحدة صايرة شقدها مفطرات. عطت بخوف شمس هاي صاير لك؟ شمس بارتكاك غصون فدوة ادخلي جوا ونسولف، أخاف أحد يسمعنا. غصون دخلنا الغرفة وسدينا الباب وأنا أتفحص بخوف. شفت زرار على صدرها وباوع عليها قوة تمشي مبينة مبسوطة. بس ليش وشلون معقولة جبل مأذيها بس هو ما يفقد أعصابه هالشكل؟ شمس بصراحة ما بدت أحكي الغصون شي، بس اهتمامي بيه كان كفيل انه يخلي دموعي تنزل واسولف لها عن كل شي صار تفاصيل. غصون بقيت متفاجئ حيل من اللي صار. معقولة جبل يضرب شمس بهالوحشية وبلا سبب؟ ما اصدق. صح هو صعب وربي هواي وبيه هواي عيوب، بس هم يبقى حنون وبيه شغلات زينة. حاولت اضطف عليها الجو وضحكها وخليتها تاكل. احس ان شمس حيل بريئة ومظلومة. نفس الوقت من اول لحظة شفتها حبيتها. اوف يا حظك يا شمس، بس ما راح أعوف الموضوع، لازم أعرف إيش صار وشنو السبب. شمس إيش قد ارتاحت ويا غصون. فعلا أحس ربي رزقني بأخت ما تتعوض. خوال بنات خالي اللي كانوا يغامن مني بكل شي، وأول موقف طلعت وجوهن الحقيقية. مر الوقت وأنا وغصون نسولف ونضحك. فعلا تغيرت نفسيتي حيل. غصون شموسانة مثل أختك الكبيرة، ولذلك أريد أنصحك لله. شوفي أنا ما أقولك أخوي جبل ملاك وما بي عيوب، لا بالعكس، لأن ماكو إنسان مثالي أبد والكمال بس لله. المهم أنتي حاولي مرة ثانية ما ترفعين صوتك وتجاوبين، لأن حيل يكره هالشي. وأنا مشقلك شقلش سويه بدون ما تجادلي. هو صح طبعا صعب، بس أنتي بأسلوبك وتعاملك الزينة وياه راح تقدرين تكسبيه لصالحك. وبعد هذا صار زوجك، وآسف على التعبير بس انتي هسه يتيمة ما عندك ظهر. على الأقل خلي يصير ظهرك وسندك بهالحياة، وراح تشوفين جبل شنو وتقولين. قالت لي غصون. شمس ترخصت مني غصون راحت لين عندها دراسة. أنا بقيت أفكر بكلامها من جهة كلامها صحيح، ولأن أنا ما عندي لا أب ولا أخ يسني فلازم أحتمي بجبل. لكن من جهة ثانية جبل ما معتبر انه زوجة ولا يهمه اي شي يخصني، وسبق وقال مجرد وقت ونطلق. بقيت محتار امر يا ربي شو اسوي. جبل ضيعت النهار بالمركز نوب. رحت لقيت الغيث، تعشيت يمه وبقينا نسولف ونتبادل الهموم. حسيت الوقت اخر وهم غيث نعس حيل لان عنده شغل باكر لين مهندس ولازم مشروع كبير. فسلمت عليه وطلعت شغلت السيارة ورجعت للغرفة. دخلت جوا صمت ماكو صوت، يجوز الكل نايمين. صعدت غرفتي فتحت الباب وطبيت. صارت عيني على الشاباية، شفت شمس نايمة ومكورة روحها. غضبت منها وانا قلبي يوجعني عليها. ما ادري شلون فقدت اعصابي واذيتها هي هالشكل اوف. شمس بقيت طول الوقت بغرفتي ما نزلت. طبعا غصون صعدت لي العشاء وقالت ابوها سأل عني، وامها قالت لا تستحي تنزل لان عروس جديدة اكو بلازمة بالغرفة. خليت غصون تعلمني اشغلها لان ما اعرف. بقيت قاعدة حاولت انسى اللي صار واقوي نفسي حتى اقدر اقاوم واواجه الحياة. التهيت شوية ببرامج النوم. مليت شفت الوقت تأخر حيل. جبل هسه ما رجع. معقول حس بالذنب وهو لو يكره وجودي بحياتي. بقيت افكر بحيرة. النوب سمع الصوت جاي من برا. بسرعة طفرت للشباب وسويت روحي نايمة. ما بي حيل اواجهه واسأله ليش وشون بهيج وقت. بالاساس البيئة مكفيني. بقيت
عالية. جبل غابت منها، حسيتها رجفت بجوز بردانة خطية لأن ما متغطية. سحبت الديباج وغطيتها. صاب وجهها قبالي، خوف الشفايف متورمة وصعبة حالها. حسيت بيها ومشيت. ست شمس تمثلين علي. شمس من حسيت بي الغضب لي خفت لا يرجع يأذيني. النوب حسيت غطاني شوية وارتاحت لهناك. شو هذا بقى قريب مني وأحس بأنفاسه الحارة تضرب على وجهي. توترت عن قريب وارتبكت حيل. صرت أدعي بداخلي إنه ما تنكشف خدعتي. جبل استغليت وضعها هالشكل حتى أقول الكلام اللي عذبني وطول اليوم ما خلاني أحس براحة. قلت لها يا بنت الناس أنا رجال صعب وطباعي وغثيثة. أشقد ما تقدرين تجيبيني جنبيني ولا تسوين شي يضايقني. أكيد مو هذا الكلام اللي بديت أحكي كان بدي أقول لها آسف مو بقصدي هيك أذيتك. ضميري طول اليوم عذبني بسببك. ما بدت أرجع وأشوفك قبالة حتى لا أتعذب أكثر. بس طبعا لا كبرياي ولا كرامتي سمح لي بهالشي. عرفتها رحت الكانتور طلعت ملابس بدلت بالحمام رحت للغرفة الثانية. حطيت راسي على الغنفة بغيت مدى أفكه. النوب أخذتني النوبة. شمس من حكى وياي توقعته يقول لي آسف ما قصدت. شو هذا بقى يحذرني ويهدد وأطبع ما أدري وشو صدقا غثيت منه سمعته بقى يطقطق كنتوا محتاجته ولا سويت شي. بقيت ما حاجته ولا سويت أي شي وبقيت أدردم بقلبي لما أخذني النوم بدون ما أحس على نفسي. شمس قعدت الصبح من وقت بديت ملابس لبست دشداشة وحجاب. نزلت جو المطبخ لقيت مرة كبيرة بالعمر يجوز بالخمسينات حاطة معجنة العجين ودته تشنق تريد تخبز. سلمت عليها وقلت لها صباح الخير. انفضح علي ما صباح الخير والعافية. شمس هلا خالة. انفضح بفضول. خالة انتي تشنت جديدة مرت جبل مو؟ شمس اي خالة انتي منو؟ انفضح انا الخدامة بعد خالتك. يصرحوا لي انفضح وانا قاعدة بالملحق اللي بصف القصر. شمس هلا بيش تحبين اساعدك بشي؟ انفرح يا عروس جديدة ومالت الشيخ جبل واخليك تشتغلين يا صابلك يومين من عبتي صعدي الغرفتك يا بعد كبدي انا ما عندي شي. شمس واذا خالة هم مليت من الغرفة واريد اسوي لي حاجة وانا ما متعودة اصفط ايدي واقعد احس ان جسمي متكسر متعودة على الراحة. انطيني صينية العجين خلي اخبز بدالك. انفضح يا بعد خالتك انتي وندابتك هاي. لا انا اخبز بالطين واخاف تنشوين شو خلصني من الشيخ جبل. يا بعد اقولن يما اذا صدق تردين تشتغلين شا انتي طبخي ريوق بين ما اكمل الخبز. شمس خوش حكي زين شو اسوي ريوق اكو شي محدد لو مثل ما احب اسوي لهم؟ انفرع خالة شو تريدين سوي بس استعجلي قبل لا يقعدون. كون الريوق جاهز بالعادة مرت الشيخ تقعد اليوم ما بينت. شمس صار خالة صدق راحت المرة تخبز وانا فتحت الثلاجة طلعت بيض. سلقيت قسم سويتها مخلمة بيض ببصل وطماطة واكو اجبان هم طلعتها وحطيت الزيتون واكو قيمة عرب طلعت رتبت ميز الاكل وحضرت الشاي هدرت على النار هذا حتى يصير بطعم. هيك كان ابوي يحب الله يرحمه. يا ابوي قطع عليه صفنتي صوت عمي الشيخ ابو جبل. شيخ سلمان هلا ابوي شمس صبحك الله بالخير. شمس هلا عمي الشيخ سلمان مبارك عليك بنيتي وان شاء الله بالرفاه والبنين. انا ما بديت اضغط عليك حتى تنزلين ونشوفك. حسبت حسابك عروس جديد وتستحين قلت اعوفك براحتك. فرحتيني بنزلة الشاي. شمس الله يبارك فيك عمي. الشيخ سلمان تغضبت منها وانطيتها فلوس مال الصباحية لان هذا حقها وحالها حال ميسون من اخذها فهيد. شمس استحيت حيل اخذهن منه بس هو أصر علي وما قدرت أكسر بخاطره. الشيخ سلمان يلا ابوي صبي لي شاي اريد اشوفه طعمه مبين ما ريحته مهيل ويعدل باس. شمس صبيت له شاي وصعدت الغرفة. كان جبل استوى ينزل. صعدت فتح الدرج صار بوجهي حسيت روحي توترت وتبكت ما عرفت شو اسوي. جبل قعدت الصبح متكسر حيل. صار يومين مسلوبة راحتي بسبب هالنوبة. شلون تاليها طبيت سبحت وبدلت. انتبهت شمس ماكو قلت يجوز جوعانة ونزلت تاكل. اي حقا اذا نهار وليل حابسة نروحها هنا. مشطت شعري تعطبت نزلت. صارت بوجهي قلت لها صباح الخير. شمس صباح الخير والعافية.
من غبائي مش بس شفت انصدمت، خرب يوم العطا ودوخني، نسيت الباحة بسطني وزين ما متت جو ايده. ومن جاوبته يلا تذكرت السالفة، بطمت شفاف عفته وصعدت الغرفة بسرعة وانا دبدب على روحي صباح الخير كافية. بعد المن قلت العافية، غبية الشمس غبية. جبل شبيها هاي البنت مخبلة، ردت احاكيها عافتني وصعدت وتركض اسمعها تدردم، ردت اصعد وراها بس دق تليفوني جاوبت نسيت سالفتها. شيخ سلمان سمع صوت جبل بالصالة، صحته جبل تعال بويا. جبل كمل اتصال ورحت لبوي اشوفه شي يريد. ها بويا. شيخ سلمان بويا تعال افتح ريقك واكل لك لقمة قبل لا تطلع للدوام. شلون جاي يفوتك شاي يفوتك. جبل اباوع لسفرة تشتهي بيها كل الانواع، صدق تفتح النفس تبيت مو نفس كل يوم، ترتيبها مو نفس كل يوم. قعدت وخليتها انفرحت تصب لي شاي. النوب اجت امي ونزلت ونزل فهد ومرته واجن البنات التموا كلهم يتفيقون. ام جبل همزين يم فرح اليوم جهزت يوم فرح جهزت ريوق بدالي شنو رجلي يوجعني وما بي احيل اشيل روحي واقوم. ام فرح لا خاله مو انا هاي كندكم الله ينطيها العافية جهزتها بداية لان انا كنت اخبز. فهد اباوع الميسون بستغرب لان انا بنفسي قعدتها من النوم وش وقت قعدت وش وقت طبخت ما ادري بغيت متعجب. ميسون الانظار كلها توجهت علي، هو بالقصر ماكو بس جناين اثنين وانا وذيك الحقيبة اكيد هي مسويتها بس لازم ما لازم اسكت خلي استغل الفرصة ما ينطولها ما موجودة. هاي مو عمتي ام جبل خطية مريضة وقلت اعاونها اليوم. ام فرح عزش بيك هاي شبيها تريد الخير بس اللي روحها طول عمرها شرانية ما تنبلع اخاف احكي الحق وتحطني ببالها اوف. رباب عافية يا مرت اخوي ما دريت عندك هيك مهارات. اضحك اوي جتني قرصة من ميسون لو ادري ما حاكي. شيخ سلمان اضحك بصوت عالي صدق لو قالوا بس الميت يكذبون عليه بوياي كل هذا الشغل كنت جديدة. اوليدي جبل مالتك بنت حمولة واصيلة دير بالك عليها وانتي يا مرت ابني الصغير شحالاتك مو مثل شميسة سوين هيك سفرة وتجمعنا سوا. ميسون ضجت حيل من كلام عمي جاوبته ليش هيك يا عمي اللي سمعك يقول ولا مرة طبخت لكم هاي بس سويت لكم ريوق هيك يا صرت تحبها شانش ماني ما تحبني. جبل يعني كل هذا من ايد شمس ايش وقت قعدت ونزلت ما حسيت عليها واللي صفني اكثر كلام ابويا معقولة اشتكت له مني وهيك دا يحكي. لا ما اعتقد لو تريد تشتكي كان من الباحة قالت له بس ابويا يحبها على حب ابوها. رحت المركز بديت الدوام وتناسيت كل شي ثاني شي كان شاغلي بالي. شمس صعدت ضميت الفلوس بالكوميدي نزلت جوا الكل دا يتفيقون. عمو جبل صاحني قعدت بصفة وتفيقت اشوف ميسون عيونها تاكلني اكل ليش هيك تكرهني سويت لها انا شفت رباب وتعرفت عليها من بين بقدي بس نظراتها ما كانت طبيعية تجاهي كلها كلش مغلورة ورافعة خشمها. النوب طلعت للدوام تمنيت لو انا هم اقدر اطلع واروح للمدرسة بس منو يخليني. قاموا من السفرة اللي راح للدوام واللي طلع لشغله وعمي بالديوان. قمت اعزل بينهم معين حتى اغسلهن وكلفتني ميسون وتخصبت. ميسون ابنته شوفي اقلك هي ترى انا جنت شبيرة والمدللة بهذا القصر وانا عبالك اذا عبالك راح خليهم يحبونك من تسوين ريوق هاي الحركات فاقلك لا تتابعين روح. شمس هاي بصورنا ستحكي هزيت ايدي وعفتها وكمل الشغلي شنو هاي انشلبت بالزايد علي. ميسون اتخبل من احاكيها وانا قلبي محترق وهي كلش باردة وما مهتمة. قمت اعيط هي شبيك ما تردين لو جبل الباحة قص لسانك الطويل هذا. شمس هذا ايش تقصد هاي ايش تقصد ما ادري بعبكتنا وانا وجبل قلت له ايش تقصدين. ميسون خرب يومه بدت افلتها قبالها حتى هسه شلون اطم السالفة شفت عمتي ام جبل جاية علينا صارت عمه تعاي. ام جبل سمع صوت نسوان عالي جاي من المطبخ رحت اشوف السالفة شو لقيت جناين واقفات وحدة تكاول قلت لها بعصبية مالشن وجوه كان ما يقصر طبر. ميسون اي عمه همزين جيتي من الباحة مو الباحة قلتي راح تقسمين الشغل علينا يلا قسمي حتى كل ما تسوي عليها وتهتم بنفسها ورجلها. ام جبل اي صدق اقول ان يوم ميسون انتي عليك هيك وهيك
وانتي عشميسة عليك هيك وهيك، كل ما تكمل شغلها وش تريد تسوي خلي تسوي، انا مرة كبيرة ومالي خلق المشاكل، افتهمتن ما يسوني عمه حبيبتي صار لا تشغلين بالك. سويت روحي مشغولة وشردت من شمس شنو هاي خذتني فلاحة ملاكة يو هسه اللي خلق ابقى افكر بيها البيها مكفيني. وقفت اكمل الشغل اللي عليه، نظفت المطبخ وسويت الغداء وطلعت نظفت الصالة والحديقة البيت الخارجي، حسيت ظهري انكسر لحد ما كملت الشغل. صعدت الغرفة وطبيت بوجهي للحمام اسبح وابدل ملابسي. جبل اخذت استراحة من الشغل ومريت للبيت. نساباتي اخذت بنتي مريم حيل مشتاق لها واستقبلوني رحبوا بي، قلت لهم ما عندي وقت لان ما حبيت اطول عندهم، بالاساس انا خبرتهم الصبح حتى يحضروا لي مريم هي واغراضها. المهم اخذتها ورجعت القصر. صعدت لغرفتي فوق نيمتها على الشرباية، حطيت جنطة غراضها يمها ونزلت اجيب الغراض البقية من السيارة. شمس طلعت من الحمام لفيت شعري بالخاولي حتى مبلل الفراش ما يبلل الفراش، اسمع صوت طفل يناغي. عبالي دا اتخيل صارت عيني على الشرباية واشوف بنية تخبل بيضاء قطن وعيونها سود وشعراتها مكفوشة شوية وتناغي وتضحك. تربت منها قمت اناغيلها واضحك لها وانا ناسية روحي وياها كلش افقد على الاطفال. جبل صعدت الغرفة واشوف شمس لابسة التراك الماروني وطالعة بيتخبل راسم جسمها رسم، صوت ضحكة مريوم وواصل للباب. قالت ناغيلها وتشاقيها، حاطتها بحضنها فرحت بداخلي تعبت من بعد بنتي عني وهنا ما حد إلها يداريها ويهتم بيها. واحس عاد تزوجت هي خربانة بس عاد تهتم بيها واقدر ابقيها قدام عيوني. قمت اكحن حتى تحس بيها موجود. شمس عبالي داي تخيل صوت جبل، التفتت واشوفه واقف بظهري بدون وعي. ضحكت بوجهه وسألته شو اسمها هالحلوة، اكيد هاي بنتك اللي حكيت لي عنها مو؟ جبل عجيبة هاي المخلوقة الصبح ما ودها تبوع بوجهي شايلة بقلبها بس هسه تضحك النوب ما احلاها من ضحك. جاوبتها مريم وانتي من اليوم ما وصيش عليها اريدش تعتبريها مثل بنتك واكثر، ترى هاي غاليتي. شمس بفرح اي بس انا حيل احب جهاد وبالاساس حيل دا اضوجن وحدي، عاد اهتم بيها وتملي علي وقتي. وقمت فرحانة بيها عبالك بنتي صدق من غبائي نسيت روحي لابس. انتبهت الجبل واشوفه صافن علي، جمدت بمكاني. جمل حمدت ربي لان شمس ما عندها مشكلة ومن تصرفاتها هاي بين تحب الجهال صدق ويطلع منها تصير ام زينة المريوم. انه قامت وتطفل قدامي والجسم محصور بالتراك يموت بدون وعي. صارت عيني عليها انه تقلي قالت الصفنة، ذكرت شكلها بيوم اللي نزعت البدلة. بعد لحظات انتبهت لي صافن عليها من الخجل صار من خدودها حمر طماط. شمس احتاريت وين اروح، النوب سويت روحي بردانة وقعدت على الشرباية وغطيت جسمي. جبل اكيد مخبلها البنية بس بداخلي ضحكت عليها ووصيتها على ملاك وطلعت. ما ردت احرجها اكثر، وعيت على نفسي وقمت استغفر ربي انا شنو دا اسوي ليش حتى اتاثر بها وبحركاتها هاي. رجعت المركز والتهيت بالشغل وبس. شمس همزين راح يبوش قد خجلت منه شو يقول علي ايش غصون الا تلبسين حصى. سمعت مريم تبكي يجوز جاعت، عمرها صغير اكيد تشرب ممية. دورت بغراضها وطلعت الممية والحليب، رحت غسلتها وسويت لها رضعة. غطيتها الممية وبقيت اسكت بيه، عاد هدأت شوية ونامت. غطيتها وراحت عزلت ملابس وضميت العابها بغرفتها. بغيت اعزل ورتب والنوم قعدت اخذتها سبحتها ومشطت شعرها بدلت ملابسها نزلتها جوا. تلقتني ام جبل وتشميسه هاي مريم وش وقت جت. شمس عم جبل جابها الظهر ورجع للدوام. ام جبل ها تعاي جيبيها يمي جيبي. اخذت البت وبوستها اشم بيها ريحة طيبة وبغيت اشاقيها وضحكها. البت شمس ما ادري وين راحت وعافتها يمي. شمس تغليت الفرصة لان مريم يمي بيتها ورحت للمطبخ. اطفال بهيك عمر لازم نطعمهم مو نعتمد بس على الحليب. طلعت تمن وورق سلق وشوية طماطة وسويت لها شوربة خضار كلش مفيد للأطفال بهيك عمر حتى عشيها بيها. جبل قضيت اليوم كله بالدوام ورجعت للبيت عصبية كلش تعبان. صعدت فوق الغرفة شفت مريومة نايمة حبيبة بابا شحلاتها شلتها وحطيتها بحضني اشم بيها ريحة تخبل ملابسها نظيفة وحلوة. بقيت ابوس بيها قامت انغزها بلحيتي. النوب قعدت
قامت تبكي. شمس كانت جوا تدفي شوربة المريوم. كنت جوا أدفي شوربة المريوم حتى أوكلها. صعدت فوق وأسمع صوتها تبكي. قمت أطبت على الدرج. طبيت الغرفة. شفت جبل لازمها ويحاول يسكتها. عطت بخوف شبيها مريوم. جبل تفاجأت من ردة فعل شمس. شبيها هيك خايفة ولونها مخطوف. جاوبت باستفهام. انتي شبيك البنية نايمة وقعدت ما بيها شي غير بالعافية. شمس ها ما بيها شي بس سمعت صوتها تبكي وانا على الدرج. عبالي لا سامح الله وقعت لو اختبعت. جيتها اركض. جبل لا تخافين انا موجود يمها. تغضبت عليها انطيتها ملاك وطبيت للحمام ابدل ملابسي. شمس سكتت مريوم. بديت اوكلها وهي استطعمت بالشوربة. بقت تاكل مكيفة وانا هم طاير عقلي بيها. هيك احب الجهال وما كنت ادري بروحي. جبل بالعادة مريوم من تبكي مسد حليكها. تفاجأت مسكتها بسرعة. كمل التبديل وطلعت واشوف شمس توكلها شوربة حيل حلوة للتمام بمريم. ان شاء الله رب العالمين يهديها عليها دوم. شمس خلصت اكل غسلتها وبدلت حفاظتها ونزلتها جوا. يم جيتها حيل فرح بيها ورحت ويا البنات احضر. تعشينا وكملنا تعلمنا شوية وحسيت مريوم تعبت. اخذتها وصعدت لفوق. هذا حاشي جبل بقى قاعد ويا اخوه فهد وابوه جده وكانوا بالديوان. جبل واحد من العشيرة مالتنا ضارب له نسوان اثنين بالسيارة ومحبوس ولازم اروح نودي مشي للوادم. بقيت اسولف ويا ابوي وخابرت الوادم واتفقنا وياهم على موعد حتى نمشي عليهم ونحل السالفة. حسيت بالتعب ترخصت منهم. قمت صعدت الغرفة. لقيت شمس تتنيم بمريم. شمس تأخر الوقت حيل. اريد اعود مريم على وقت النوم من وقت حتى لا تتعب بالسهر لأن تبقى طفلة ولازم أكون نظام. صعد جبل ما حاجاني شي كالعادة. أخذ مخدته وديباج وراح للغرفة الثانية. أنا نيمت مريم بحضني. النوم حطيتها بصفي وقمت بدلت ملابسي لأن ما أقدر أنام بالدشداش. متعودة ألبس البيجامة وأنام. صابت عيني على الغرفة الثانية. شفت جبل نايم بالقاع. استغربت منه. جبل جيت أنام على الغرفة. تذكرت عقوبتي ايش قد توجعني منها. صار يومين راحتي مسلوبة من هالنوم وفرجت الديباج بالقاع ونمت وعندي خير من الله. بس الحمد لله لا متكبر ولا شايل خشمة على أحد. شمس انقهرت علي. طلعت الديباج من الكنترول رحت غطيته لأن بالليل باردة وخطية يبقى يتراجف. رحت المريوم ونمت يمها. جبل فزيت النوم لأن نومي خفيف حيل. عبالي كنت أحلم بسارة تغطيني. فتحت عيوني شفت الشمس وهي تطلع من الغرفة. انتبهت اكو ديباج متغطي بي. تعوذت من الشيطان ورجعت نمت لأن صرت أتخيل أشياء مو موجودة أساسا.